عميد كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية بجامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس. تنظم الكلية اليوم من لدن شعبة الاقتصاد والتدبير ومختبر إيرموت بشراكة مع جامعة شيربورغ بشيربروك بكندا، وأيضا لانابيك فاس وسيري مركز ديال الاستثمار بفاس، لقاء يقف بالأساس على المقاولة الخضراء، وخاصة المقاولة الخضراء في علاقة بوضعية كوفيد les opportunités de la crise. فهذا اللقاء اليوم له أهمية كبرى لاعتبارات متعددة. أولا لأننا تعلمون على أن التوجهات الكبرى على المستوى الوطني بسياسة اعتمدها صاحب الجلالة هو جعل من المغرب رائد في المجال ديال المقاولة الخضراء وفي الطاقة الخضراء وكل الجوانب المتعلقة بجعل المملكة المغربية متميزة في المجال المحافظ على البيئة. تتذكرون على أن بلادنا نظمت كوب 22 بالمغرب منذ سنوات، وتبين على أن بلادنا رائدة فيما يتعلق بإنتاج الطاقة الخضراء، محطة نور 1 ومحطة نور 2 والطاقة الريحية وكل ما تفخر به المملكة كتأكد على أننا بإمكاننا على أننا نجعلوا من الطاقة الخضراء مسألة أساسية في بلدنا. وهذه الطاقة الخضراء ما يمكنلهاش تكون إذا ما كانش عندنا مقاولات تعتمد بشكل أساس على العمل بالمبادئ والضوابط المتعلقة بالحفاظ على البيئة. إذا لقاء اليوم هذه المائدة المستديرة هي بداية لشراكة بيننا وبين جامعة شيربروغ، وبداية أيضا لإشراك مختلف الشركاء ديالنا، سواء الوكالة ديال التشغيل والكفاءات على مستوى فاس أو مركز الاستثمار على مستوى فاس، من أجل أن نجعل من هذه المحطة محطة للتأمل والتفكير غايتها الأساسية هو الارتقاء بالمبادرات المقاولاتية في ضوء مشروع أو قانون المالية 2000 ميزانية 2022 وفي ضوء المبادرات اللي ممكن تكون بجهة فاس مكناس. طيب أستاذ حسن مشهور من داخل كلية العلوم الاقتصادية والقانونية والاجتماعية بمدينة فاس، فاليوم كانت عندنا واحد المائدة مستديرة حول المقاولة الخضراء لونتربرونيا فيغ. كيفاش يمكن تشجيع هذه المقاولة الخضراء على مستوى المغرب، شنو هي الآفاق ديالها، وتم تناول هذا الموضوع مختلف الجوانب ديالو في علاقة مع النموذج التنموي اللي كاين الآن في المغرب، العلاقة ديالو أيضا مع مختلف الآليات التي وضعتها الدولة لتشجيع المقاولات بشكل عام، وخاصة يعني المقاولة الخضراء، العلاقة ديال سيري لانابيك، البرنامج انطلاقة، مختلف البرامج والسياسة العمومية عموما اللي كتقوم بها الدوله من اجل تشجيع المقاوله الخضراء. ثم ايضا تطرقنا الى يعني الدور ديال يعني المرافقه ديال هاد المقاولين من اجل يعني خلق مشاريع ذات يعني اثر بيئي مهم جدا. وفي الاخير كانت اخر مداخله واللي تكلمت فيها انا حول دور المجتمع المدني في تشجيع المقاوله الخضراء واحترام البيئه بشكل عام، لانه في نهايه المطاف البيئه تهم الجميع، تهم الدوله، المواطن، وكل الاطراف من داخل المجتمع، والمقاوله بدورها يجب ان تتحمل مسؤوليتها في الحفاظ على البيئة بشكل عام. بسم الله الرحمن الرحيم. La table ronde d'aujourd'hui avait pour thème majeur l'entrepreneuriat vert au Maroc dans un contexte que l'on connaît de crise. Et l'idée était de développer une réflexion à propos de cette thématique qui nous est importante, parce que simplement nous vivons des moments difficiles, des moments de crise où il y a besoin de renouer avec la croissance, où il y a besoin de relancer le modèle économique marocain, et c'est toute une réflexion derrière. Et donc nous avons voulu réunir un certain nombre d'experts, un certain nombre de professeurs universitaires à propos de cette thématique pour comprendre les tenants et les aboutissants de l'entrepreneuriat vert, les pistes de réflexion et éventuellement les solutions mises en place à travers éventuellement le nouveau modèle de développement marocain que nous avons déjà développé et introduit dans notre économie, et surtout à travers le recul et le retour d'expérience d'un certain nombre de professionnels.